حيدر شلونك؟ يقولون عندك قصة بربع، صدق موجودة؟ لا، شو اخبارك قلبي؟ بربع دينار عنده قصة هنا تقدر تاكل الدهينه من عنده، اطيب دهينه بسوق مريدي. وهسه هنا قدامكم لحد احكي قصة حيدر. حيدر انه انسان كلش بسيط وحب يساعد والده عن طريق هالبسطيه، كان قبل يبيع مي، بعدين المي حوله الى الدهينه، تعلم من والده هاي المهنة، والله يوفقه ورزقه ان شاء الله. خلينا نجربها. اعطينا قصة بسيطة، مسوي diet اني. يابا عادي، خذ ال diet. واعو على الترتيب والنظافة. عاشت ايدك حيدوري، مشكور قلبي. هاي القصة هياتها قدامكم بربع دينار بس. مسوي diet فاخذت هاي اللقمة وذوقها وياكم. والله تخبط. عاشت ايدك حيدوري، والله العظيم تجنن يعني، بالقران فدوى لقلبك. ليش عندك الكيلو؟ كيلو بثلاثة. كيلو بثلاثة، نص كيلو ب 2000 مو؟ ب 1000 ونص، نص كيلو. عاشت ايدك. شوفوا لي ما شاء الله هاي الصينية هياتها قدامكم تجي مقسبه وطعمها دمار شام. وصلت هنا انا وياكم نهاية الفيديو، حاب اذكركم مكان حيدر وين صار بالضبط. صار بقطع 32 بسوق مريدي، وعنده صفحة على التيك توك اسمها حيدر دهينه. لا تنسون ال like والمتابعة بجولات عبد الله الشحماني.